السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حال الجميع؟ أنا إلي فترة منيحة ما نزلت ولا شيء، وهذا الشيء راجع لأنه كنت مشغول فعليا كتير آخر فترة. الحمد لله وبدأت وظيفة جديدة وكان علي ضغط عمل مو طبيعي. وبعد على طول إجاني موضوع إنقله من الشقة، فكنت عم دور على بيوت، والحمد لله لقيت البيت اللي حأسكن فيه، وحاليا عم انقل عليه. فاجتني فكرة ليش ما صور وورجيكم البيت الجديد، وورجيكم البيوت بشكل عام هون كيف نظامها من الحكي هذا. وبس باقي لي كم شغله صغيره، بدي اخذ كم غرض من البيت القديم، بدي اشتري كم شغله جديده، وان شاء الله على البيت الجديد رح اورجيكم اياه. يلا. Packed everything finally, all done. So many great memories in here. It's time to stop! It's time to stop, okay? شوبينج تايم يا جماعه، اقسم بالله يا طابور طويل. هلا بورجيكم اياه. بتقول امبارح انخلق السوق كل هذا طابور. واخيرا حملنا كل الاغراض. هلا نرجع نرستك ونفستك البيت ونورجيكم اياه. عاد هلا صار الدنيا يا عيال برد، بدأت الشتوية للأسف، ومطر 24 ساعة ببريطانيا. شوفوا كمان الحلاق، الله لا يوفقه، الله لا يعطي العافية. شعري اقسم بالله جاب العيد فيني، والمشكلة بيجي بيسألك بالاخير كويس، شو بدك تقول له؟ مو كويس رجع شعري كويس حبيبي. يلا حيهم. طبعا صار لي اسبوع تقريبا ساكن بالبيت، ولكن كنت مشغول جدا عم نظبط الدنيا. بس خليني اورجيكم البيت بشكل عام. اول ما تدخلوا على البيت، هنا غرفة الجلوس، غرفة القعدة، فيك بلانت، طبعا البي اس 4 اللي بعمري ما صرت استخدمه، حديقة صغيرة، وفي هون هلا العشب المفروض اللي هون يروح هناك كمان. طبعا الجو الفترة هذه مو بس برد، اللي البرد كيف يفتحوا هذا دايما. طبعا من فترة كان في موسم اليقطين، الجماعة اللي عندنا متحمسين. هذه غرفة القعدة. ننتقل الآن إلى المطبخ. هذا المطبخ المفروض ننظف عليه يعني قبل ما أصور، بس يعني مشي حالك. مايكروويف، طبعا كافي ماشين، اللوف تبعي حاليا. مخبي الأغراض رميت بعض الأغراض فنخبيهم. هون غرفتي، نشغل اللمبات مشان يطلع انه هيك واو. طبعا ما ضبطت الدنيا. الغرفة صغيرة كتير للأسف الشديد. هذه الغرفة، بعدين نباتاتي الحبيبة، هذيك الوحيدة الفيك اللي عندي، إن شاء الله أتخلص منه وأجيب وحدة حقيقية بإذن الله. هون عندي رفوف، بعدين بيجي حمامي هون، مرة ثانية نفس القصة، نباتاتي الحبيبة هون. طبعا ما في داعي تشوف الفضايح اللي هناك، ولكن صح انه الغرفة صغيرة، بس عندي
المكتب الخاص فيني which is quite nice. وهنا المكتب الشخصي حاليا رافع الهي على هذا كمبيوتري بنيته من فترة صغيرة، أخذ مني يمكن شهرين لحتى ابني تماما. وهون بدي أحط كم شغلة. للأسف رقبتي صارت توجعني إنه كان كتير واطي هذا، فرفعته باستخدام علبة شطرنج. والله أعلم إذا تحته كتاب. الله على الكتب. طبعا هون بدي تلاقي الحديقة مرة تانية. العشب على فكرة فيك ما هو حقيقي للأسف كمان. فهذا هو المنزل. صار لي تقريبا اسبوعين عايش هون، ما قدرت اصور الفيديو اسرع لانه عن جد كنت مشغول باني رتب الدنيا واحط الغرفه وبنفس الوقت كان عندي شغلي ده ماشي طول الوقت، فكان شوي صعبه وقت النقله. الحمد لله استقريت 100%، تعرفت على الناس الموجودين هون الحمد لله، كمان كتير ناس اوادم نضاف يعني، وشي حلو. كلياتهم بروفيشنال طبعا، ما في كلياتهم بيشتغلوا، ما في انه والله صار طلاب ما طلاب. كل الموجودين هون إلى حد ما طول الوقت شغل أغلب الأيام، فبتلاقي قليل أصلا ما نتقابل كتير. ولكن وقت ويكند شي مثل هيك بتلاقي في بعض الناس قاعدين بغرفة القعدة تحكي معاهم شوي تسرفر. By the way, hit that like button if you want to hear more about this information. This is real. This is a real information.